هخليكي تتحدي بيها المطاعم وتطلع معاكي بالجمال اللي انت شايفاه ده، وكل اللي هيدوقها من ايدك هتعجبه جدا. طريه وجوسي وبجد طعمها في منتهى الجمال. يلا بينا نسمي الله ونصلي على الرسول عليه الصلاه والسلام ونشوف عملنا الجمال ده ازاي. جبت نص كيلو من البانيه وضربته كويس جدا في الكبه، وبعد كده حطيته في طبق ونزلت في الكبه ببصله، كمان فلفل الوان اصفر واحمر واخضر، ونص كوبايه من البقدونس. ضربت الخضار كويس جدا وهبدا كده انزل بيه على البانيه. طبعا هصفي الخضار كويس جدا كده وانا بطلعه من الكبه. هنضيف بقى بيضه، هنضيف كمان كوبايه الا ربع من البقسماط، عندي معلقه صغيره من الملح، نص معلقه صغيره من الفلفل الاسود، وعندي كمان بابريكا وبهارات فراخ. قلبت بقى المكونات كلها مع بعضها كويس جدا لا يقل عن 3 دقايق. طبق صغير فيه زيت ومسحت كده ايدي بالزيت وبدات اخد من قطع الكفته بتاعتي واعملها كده على شكل اقراص. هخلص كل الكميه بتاعتي وهتطلع كده بالجمال اللي احنا شايفينه ده. هناخدها بقى على طاسه، وهنحط كده في الطاسه بتاعتنا معلقتين من الزيت ومعلقه كبيره من الزبده. واول بقى ما الزبده كده تبدا تسخن هي والزيت، هننزل بكده بالكفته بتاعتنا بالشكل اللي احنا شايفينه، ونبدا بقى نحمرها على نار متوسطه. انا عايزه النار بتاعتي تكون متوسطه علشان الكفته تبدا كده تستوي من جوه، ما تاخدش لون من بره وتفضل من جوه نيه. قلبتها على الناحيه التانية وخدت اللون الحلو ده، وكمان عشان اتاكد ان هي استوت غطيتها، وبعد ما استوت شلتها بقى كده في طبق. وفي نفس الطاسه زودت معلقه من السمنه، ممكن تضيفوا زيت وممكن تضيفوا زبده براحتكم خالص. نزلت ببصله صغيره مبشوره بالشكل ده. هقلب في البصله بتاعتي لحد ما تبدا تاخد اللون الشفاف وتدبل معانا. هنزل عليها بمعلقه كبيره من الدقيق. هقلب بقى الدقيق كده مع البصله والسمنه لحد ما الدقيق يختفي تماما. هنرجع ننزل كده بكوبايه من اللبن. هقلب بقى البصل كده مع الدقيق واللبن كويس جدا، وهرجع ازود نص كوبايه من المرقه او نص كوبايه تاني من اللبن براحتكم خالص. رجعت زودت كده معلقه كبيره من القشطه، دي قشطه وش اللبن، وحطيت بقى رشه بسيطه من الملح والبابريكا وكمان الفلفل الاسود. رجعت زودت هنا كمان نص كوبايه من المرقه علشان عايزه الصوص بتاعي يكون خفيف شويه. هرجع هنا ازود بقى كمان الكفته بتاعتي على الصوص وانزل بيها كده على الصوص الجميل اللي احنا عاملينه مع بعض ده. وطبعا زي ما قلت لكم النار هنا هتكون متوسطه. هغطي على الكفته بتاعتي واسيبها تغلي حوالي 5 دقايق مع الصوص الجميل ده. رشه كمان من الملح والبابريكا وكمان الفلفل الاسود، ورشه بقى كمان جميله كده من بهارات الفراخ بتودي الكفته في حته تانية خالص. قلبتهم ورجعت غطيتهم تاني حوالي 5 دقايق لحد ما الكفته كده استوت معانا وطريت وشربت من الصوص، والصوص كده تقل بالشكل اللي احنا شايفينه. رشه بقى كده من البقدونس وطفيت على الاكله الحلوه بتاعتي دي، وجهزت معايا وطلعت احلى طاسه كفته ممكن تجربوها. بجد اكله مطاعم سهله وسريعه واتعملت كلها في طاسه واحده، وطلعت كده بالجمال اللي احنا شايفينه ده. عايزه اقول لكم ريحتها خطيره وطعمها كمان في منتهى الجمال. شايفين الصوص حلو جدا يا جماعه، ومدي كده للكفته طعمه خطير. ممكن بقى تتاكل بالعيش، ممكن تتاكل مع الرز الابيض زي ما انا عملت كده. جربوها وانا متاكده ان هي هتعجبكم. وما تنسوش بقى لو الفيديو عجبكم تعملوا للفيديو لايك وشير.